قل له هاي حسين، هاي حسين، هاي حسين، هاي حسين، هاي حسين، مو للنوم كافي النوم، هاي حسين مو للنوم كافي النوم، اقعد شوفني اشبيه رقية قدامها من النار من كل كتر مشوية. هاي حسين، هاي حسين، هاي حسين، مو للنوم كافي النوم، اقعد شوفني اشبيه رقية قدامها من النار من كل كتر مشوية. الملايح متن هالصوت وحقك موش علوية. هاي حسين، هاي حسين، هاي حسين، مو للنوم كافي النوم، وهو التعبان هم يقعد هم يقعد. هاي حسين مو للنوم كافي النوم، التعبان هم يقعد. من يسمع خواته تصيح وبنص الزلم تشريد. هاي حسين مو للنوم، مو للنوم، وهو التعبان هم يقعد هم يقعد. من يسمع خواته تصيح وبنص الزليم تشريد، عرفك على ذان تقوم بزينب اذنه وطفولهم ترعيد. والله عرفك على ذان تقوم بزينب، يا بزينب، بزينب اذنه وطفولهم ترعيد. هاي حسين مو للنوم كافي النوم، مربختك هضوم ذله وانا اختك حمامة غار حصت من الضعن هزله. هاي حسين مو للنوم كافي النوم، مربختك هضوم ذله وانا اختك حمامة، حمامة، حمامة غار حصت من الضعن هزله. زينب تقول انا حجاب الشرف حطنا الله للنسوان ما بانت علي خله. والله انا حجاب الشرف، انا حجاب الشرف حطنا الله للنسوان، للنسوان ما بانت، ما بانت علي خله. هذا رباط شيله زينب، عليكم شيله زينب، شكو واحد واقف يطب بيك. هو حجاب الدنيا ما يتكشف، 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 هو حجاب الدنيا ما يتكشف. ربك هادي لك حسين، حجاب الدنيا ما يتكشف، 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 ربك هادي لك حسين، حجاب الدنيا.